Bonjour les élèves de TS1, on va aujourd'hui commencer par chapitre 2, noyaux, chromosomes et acides nucléiques. Vous voyez, il est divisé en 5 semaines, نحن حنعمله en 2 semaines. هيك لنعوض الأيام الأعطال اللي صارت قبل. اوكي؟ نحن un corps humain est constitué de milliards de cellules. C'est l'unité structurale. نحن مؤلفين من خلية cellules. Nos cellules, ce sont des cellules eucaryotes. لأنه نحن درسنا بفقرة قبل إنه les cellules eucaryotes possèdent un noyau مثل ما عم بتشوفوا هون بقلب الفوتو. Cette cellule a un noyau, لكن c'est une cellule eucaryote. في عنا les procaryotes ما عندهم noyau. À l'intérieur du noyau نحن عنا الجينوم تبعنا. الجينوم يعني كل الانفورماسيون جينيتيك تبعنا هي بورتي بار دي كروموزوم. نحن اون كوني من السنين اللي قبل انه on a 23 paires de chromosomes et le chromosome est formé d'ADN. هلا on va voir un petit vidéo qui vous explique en fait la structure ou bien la composition de l'ADN. Une cellule, nous sommes composés d'une cellule. À l'intérieur d'une cellule, vous voyez ici les organeles, les archipiens réticulum endoplasmique. Ici, c'est le noyau. À l'intérieur du noyau, on a le génome qui est porté par les chromosomes. On a 23 chromosomes. Un chromosome est formé d'ADN. L'ADN ici, comme vous voyez, il est enroulé sur des protéines qui s'appellent histones pour former le nucléosome. On va نحن حندرس مع بعض c'est quoi un histone, de quoi en fait est formé un ADN. إذا بتلاحظوا حوالي هيدا الهistone شفتوا كم في ADN كم برمي عامل. الADN مثل ما شايفين هو formé de deux brins. حنتعلم الكاركترستيك لهولي البران ودو كوا إلي فورمي. نحن بنعرف إنه l'ADN porte les gènes qui codent pour nos caractères مثل la couleur des cheveux, la nature des cheveux, إذا فيزي عمية, c'est la couleur des yeux, ainsi de suite. On commence. بليز هون بتحطوا قدامكم الكور يلي بعتلكم إياه لنقدر نشرحه كلمة كلمة. Le corps humain est constitué de milliards de cellules comportant chacune un noyau. لكن نحن l'unité structurale تبع جسمنا هي cellule. Nos cellules كل وحدة فيها noyau لأنه نحن cellules eucaryotes. Ce noyau renferme toute notre information génétique يعني الجينوم تبعنا. Celle-ci est contenue dans nos chromosomes. لكن الكروموزوم هن اللي بيحملوا l'information génétique بقلب النويو qui contient eux-mêmes notre ADN. لكن نحن جسمنا مؤلف من خلايا، كل خلية فيها نويو. بقلب النويو في الجينوم تبعنا بحامل الانفورماسيون جينيتيك. هول الانفورماسيون جينيتيك محمولين بكروموزوم. كروموزوم بقلبه فيه الADN تبعه. هيدي الصورة يا شباب هون هي بتفصلنا ستركتور دان كروموزوم. إذا بنطلع هون مع بعض الكروموزوم، هون عنا كروموزوم à deux chromatides. هيدا الكروموزوم إذا أنا هو فورمي دون سبستانس تري كوندونسي انرولي على بعضها. إذا بفك هيدا الانرولمون بيطلع عندي هولي الفيلامون. هولي الفيلامون هن الADN يعني هيدي انرولي على بروتين روج هن هيستون. في نوعين عنا هيستون عنا ملفوف عليهم الADN وفي عندي هيستون برا. هولي الهيستون يا شباب هو اللي بيخلوا الADN يعمل كوندنساسيون ويصير كروموزوم. اوكي، واذا منفك الADN حتشوفوا إليه فورمي دو دو شان يلي هلا حندرسها مع بعض. هون مشوفينا هيدي البارتي
نوكليوزوم. اوكي، يلي هي هيستون وحواليها ملفوف عليها الأداء. اوكي، هلا نحن حنبلش جينيرالمون سي كوا ان كروموزوم، وبيرجع بيتكرر معنا بغير درس، فما بدنا نخاف. اوكي، كروموزوم جاي الاسم من مو غريك، يعني إليمون كولوري، لأنه أنا وقت أعمل كولوراسيون للسيلول الكروموزومات فون سو كولوري. سي ان إليمون ميكروسكوبيك. ليه؟ لأنه أنا ما بقدر شوفه بعيني، بدي استعمل ميكروسكوب لشوف الكروموزوم. هيدا الكروموزوم مؤلف من ADN وبروتين. هولي البروتين هن الهيستون، وعندي بروتين نون هيستون. اوكي، لكن انا عندي نوعين بروتين هن الهيستون والبروتين نون هيستون. لكن كل مرة بنقول كروموزوم، كروموزوم مؤلف من ADN وبروتين. اوكي، هلا بعدين حندرسهم en détail. Les chromosomes portent les gènes. Les gènes, ce sont les supports de l'information génétique. On hérite les gènes. On hérite les gènes de nos parents. هلا إذا عم نحكي عن division cellulaire، نتذكر السلولة الأساسية اسمها سلول مير، وقت تنقسم لاثنين بتعطيني 2 سلول فيه. لكن الجين هن ترانسمي بيتنقلوا من السلول مير للسلول فيه lors d'une division cellulaire. اوكي، الكروموزوم موجودين بالسلول ايوكاريوت بقلب النوايو. مدى بالسلول بروكاريوت عندها اول شيء ان سول كروموزوم سيركولير، هيدي حتدرسوها بغير مواد هيدي السنه. اوكي، هيدا الكروموزوم سيركولير منه موجود بالنوايو، موجود بريجيون بالسيتوبلازم اسمها نيوكليويد. اوكي، لكن مش نوايو، نيوكليويد. لازم نعرف شغلة يا شباب، انه الكروموزوم عندنا مش توجور فيزيبل، لانه مش توجور إليه كوندونسي، يعني مش عطول هولي هون السبستانس هال ADN مع الهيستون هن عطول لافين على بعض وعاملين كوندونساسيون. اوكي، entre deux divisions يعني بالانترفاز الADN ne sont pas visibles، ف بيألفوا لي شيء اسمه كروماتين. بعدين حاكتب لكم ديفينيسيون دان كروماتين، لانه بتجي بالفحص ديفينير ان كروماتين. لكن لازم نعرف entre deux divisions cellulaires حترجع تتكرر معنا وقت ندرس الديفيزيون سيلولير. حنلاقي انه الكروموزوم ne sont pas visibles، بنسميهم كروماتين لانه حيكون شكلهم انشوفيتري مثل ما عم نشوفهم بقلب هيدا النوايو. إذا قادرين نحن هون، أنا ماني قادر بقلب النوايو أعد الكروموزوم لأنه شكلهم مثل الشعر ولافين على بعض، ماني قادرة أعدهم. كرمال هيك بنقول إنه هن سي ان كروماتين، كروموزوم à l'état diffus، يعني diffus مش عامل كوندونساسيون. أوكي، فبنسميه كروماتين. وقتها بدنا نقرب على الديفيزيون. هلا حنتعلم بالانترفاز بتاني بالبروفاز، اول ايتاب الديفيزيون سيلولير، حيصير في كوندونساسيون للكروموزوم، يعني حيصير فيزيبل. انا الكروموزوم ميتافازيك بقلب الميتافاز اللي بعدين حندرسهم اون ديتاي، بنشوفوا هيك كروموزوم ا دو كروماتيد، بنسميهم كروماتيد سار، لانه شاك كروماتيد هون حامل ذات الانفورماسيون تبع تاني كروماتيد. هولي الدو كروماتيد موصولين بقلب بسنترومير. عادة ان كروموزوم مؤلف من برا كور وبرا لونغ. طرفه للكروموزوم اسمه تيلومير. هلا حنتعرف مع بعض شو الرول للتيلومير. اوكي، لكن الADN وقتها باول ايتاب الديفيزيون بيصير فيزيبل. اوكي، ونحن الكروموزوم بالعاده بنعمل الكاريوتيب لنصفهم ونرتبهم. بعدين حنتعلم سي كوا ان كاريوتيب يلي هو الكارت دي كروموزوم. اوكي،